كيعود تشارلي شابلان، هذا اشهر كوميدي في التاريخ ديال السينما. كان واحد المرة صغير، كانوا باه مشاو باش يشوفوا واحد العرض ديال السيرك. هما واقفين في واحد الصف طويل فين كيقطعوا التذاكر، كانت قدام واحد العائلة مكونة من 6 ديال الاولاد والام والاب، وكان الفقر باين عليهم، ولكن الملابس ديالهم واخا قديمة كانوا نقايه. كانوا الاولاد هذيك الساعة، ولاد هاد العائله، فرحانين وكيهضروا على السيرك. وملي وصل الدور ديالهم، تقدم الاب ديالهم للبلاصه ديال التذاكر فين كيقطعوا، هو يسول على الثمن ديال البطاقة الوحده، وما يخبروا هذوك العمال تما ديال الشباك التذاكر على السعر ديال التذكيره. شوية الاب هو يهمس للزوجة ديالو في ودنها، وبين الاحراج باين عليه، ولكن شاف شارلي شابان، شاف باه هوايا، قال لك شوية بحال حس باه، قال هو خرج من جيبو واحد 20 دولار، خرج 20 دولار ويلوحها في الارض، ويتحنى عليها ويهزها ويعطيها لذاك الراجل اللي عنده الوليدات. قال لي هاك هذه راه طاحت منك. ويشوف في هذاك الراجل وفي الدموع في عينيه، فهمتي؟ عرف بالله هكا كاين، ولكن تحرج باش يقول لي ها كاين قدام ولادو، لان ولادو ما يقدرش يخسر ليهم. هذا الاب كان مضطر باش ياخذ هذاك المبلغ باش ما يتحرجش قدام الوليدات ديالو. هو يجرو باه، با تشارلي شابلان جار شارلي شابلان ورجعوا اللور ثم هذاك الشيء اللي كان عنده عطاه لذاك السيد. قال شارلي شابلان من هذاك النهار، قال وانا فخور بالاب ديالي. قال لي كان هذاك احسن عرض واجمل عرض شافه في حياته، قال لك احسن بزاف من هذاك العرض اللي كان غيشوفه في السيرك. كاين بعض المرات الناس كتساهم شي حاجة واخا تكون هي محتاجه، كتساهم بها وكتعاون بزاف ديال الناس والمحتاجين. والله سبحانه وتعالى راه قال في القران: يؤثرون على انفسهم ولو كانت بهم خصاصه. كاين واحد النوع راه محتاج، هو مخصوص، ومع ذلك كيعطيك هذاك الشيء اللي خاصو كيعطيك. هادو هما اللي يؤثرون على انفسهم ولو كانت بهم خصاصه.